السلام عليكم، صلى على النبي وتعالى معايا اخدك لماتش الاهلي وجورماهيا الكيني. بس قبل ما اتكلم في اي حاجه بص اللقطه دي، لان اللقطه دي تخوف. اللقطه دي من طفل بيقول لك انا البابا وانا البعبع، واحنا ابطال افريقيا للقرن ده والقرن اللي جاي والمستقبل والماضي والحاضر. بجد يا جماعه النادي الاهلي يعني وصل لمرحله ان هو بيلاعب فرق افريقيا دي بالنسبه له عاديه جدا. تعالى بقى نبدا ونتكلم في الماتش. اتفرج الفيديو للاخر وما تنساش اللايك والمتابعه والشير. مبدئيا كده في اول الماتش جيرماهيا نازله فرقه محترمه منظمه ونازله طبعا زي ما اي فرقه بتنزل منظمه، بس مع مين؟ مع النادي الاهلي. عندك كده اول لقطه كده في المباراه سرعه ياسر ابراهيم مع سرعه المهاجم بتاع جيرماهيا، وكان برضه لسه ياسر بدا يخش في الفورمه، كان بعيد بقاله فتره بس هو راجع، والماتش ده يهيئه لماتش السوبر الافريقي. هنا بقى مروان عطيه ما ينفعش يقلش في كوره زي دي، بجد ما ينفعش. لو كان شاطها وقلشت وخبطت في دماغ اي حد كانت ممكن تدخل هدف وكانت هتلاعب الاهلي تحت ضغط، لكن الاهلي نازل المباراه وحاسمها. رامي ربيعه كالعاده يجيب هدف بالطريقه دي بالراس مع العوبه من اسيست عطيه الله الجميل الباك ليفت المحترم اللي ان شاء الله هيعوض غياب علي معلول. في كرة زي دي بقى كان وارد الشناوي يقف تحت العارضة وما كانش حد هيلومه، والكرة عدت القائم الأولاني، وكان لولا طلوع الشناوي في الكرة دي كان زمانها هدف محقق، لكن الشناوي يطلع وينقذ مرماه من هدف. اسيست جميل في الزحمة لوسام أبو علي، كان لازم يحط راسه أقوى من كده بفدائية، كان هيبقى هدف جميل. لكن ده يدل إن النادي الأهلي عنده جميع الحلول. النادي الأهلي ممكن يخترق من العمق، ممكن يخترق من الطرف، ممكن يخترق من اي مكان النادي الاهلي يسال. الشناوي بقى يدخل في المباراه كده بقى على طريقه حراس اوروبا وياخد الكوره ويعادوا خالص كانه مدافع ويلعبها بالمنظر ده. منظر جميل طبعا ما بنشوفوش الا في اوروبا من الحراس اللي بتلعب برجليها كويس قوي. طبعا هنا الكابتن حسام حسن قاعد بقى بيتفرج على المباراه، مش عارفين بيتفرج من اي نوع. هل هو عايز يضيف لعيبه للمنتخب او عايز ياكد على مستوى اللعيبه؟ مش عارفين. المهم انه موجود. شوف امام عاشور وصل لدرجه انه بقى يستلم عادي حتى لو في ظهره اثنين او ثلاثه واستلم تحت ضغط وما بقاش فارق معاه اي حد. هنا بقى يبين لك اكرم توفيق الروح الرياضيه اللي عنده بحضن جميل للاعب الخصم. ونختم الشوط الاول بوان تو بكعب جميل كان لازم ينتهي بهدف جميل من عطيه الله وحسين الشحات. اللقطة دي قد ايه تبين لك ان الباكات مرتاحة في وجود العالمي اكرم توفيق اللي عامل مجهود عالمي. شوف اكرم توفيق انه يوصل هنا يغطي تحت الباكات ده، تعرف ان في ديفندر موجود في النادي الاهلي. وبعدها بقى اكرم يطلع بوسكيتس اللي جواه ويعمل اسيست عالمي لعطيه الله، عشان عطيه الله يقول له لا ويحرمه من الاسيست ويعمل هو الاسيست لوسام ابو علي. بس اكرم توفيق يعني يا جماعه انه يعدي من الخصم وانه يحط اسيست كده عالمي. مش بس كده، تعالى ان عطيه الله يبقى موجود في المركز ده مكان حسين الشحات وحسين الشحات واخد مكانه، تعرف ان الاهلي بيقدم عظمه وان الاهلي وصل لجوه الملعب ان هو في تبديل مراكز ويحير الخصم، والخصم اللي قدامه بالمنظر ده تبديل المراكز مش هتعرف مين ماسك مين ولا مين اللي بيلعب على مين، وان شاء الله يبقى سوبر افريقي فظيع. في اللقطه دي لاعبي جرماهيا طبعا ماسكين في بعض زي ما انت شايف، الحارس واللاعب، وطبعا زميله جاي بيحوشه وبيحجز ما بينهم، وفي قلبه كده وفي كلامه بيقول له انت بتلاعب النادي الاهلي البعبع بتاع القاره. وشابوه لكولر ان هو غير بدري شويه علشان يريح اللعيبه، وكان طبعا وسام ابو علي كان باين عليه الاجهاد. وفي لفته جميله واحد من المنصوره يرفع لفته لقفشه ويقول له انا عايز التيشيرت بتاعك علشان البركه تحل. قفشه بقى يسكت؟ لا، يقوم نازل قفشه مديله البركه بتاعته زي ما انت شايف واداله كل البركه في الكوره دي. طبعا في لقطه زي دي كلنا قلنا كوره ضربه جزاء الا الحكم. الحكم اي نعم لو قراره صحيح تمام، بس ما كانش ينفع يدي لرضا سليم انذار لان الحارس داخل عليه متهور جدا، ورضا سليم بيفدي نفسه ان هو يقفز من فوق الحارس ويقع. الطبيعي ان هو لازم يقع، مش عشان بداعي التمثيل. والحكم اخطأ بكارت اصفر لرضا سليم ظلم، عشان بعدها حق رضا سليم يرجع من الحكم باقدام حارس جورماهيا في اللقطه اللي انت شايفها دي. وطبعا كهربا بقى مسخسخ على نفسه من الضحك. طبعا كلنا متعودين على قفشه انه ينزل يخلص المباراه والقضيه والكلام ده. يسكت بقى قفشه؟ لا ما يسكتش، يهدي هديه للاعب طاهر في الوقت الضايع في اخر الدقائق علشان نفنش بقى الشوط الثاني والمباراه بهدف جميل لطاهر محمد طاهر.
وبكده بقى اقدر اقول لكم احلى مسا عليكم، ما تنساش المتابعه واللايك والشير. سلام عليكم.